اهلا بيكم معانا حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. هنا بنكمل مسابقاتنا التعليميه في الكونتينيوم ميديكال اديوكيشن السريعه، وبنقول الطفل ده كان عنده فيفر ومعاها ارثرايتس، بالاضافه انه بدا يجيله اعراض ديسنيا جامده. فالطفل ده واحنا بنعمل له الفيزيكال اكزامينيشن لقينا الابنورماليتي اللي موجوده دي هنا اهوت بالمنظر ده. لقينا الابنورماليتيز دي مدي كذا صوره يعني عشان التوضيح. الابنورماليتي دي لما الاقيها مع الطفل اللي عنده فيفر وارثرايتس وعنده اعراض ديسنيا، يخليني افكر في اتجاهي في التفكير يكون تشخيص الحاله دي وبالتالي يوم ما انا اتجه معين في اتجاه معين هعمل الفيرذر انفستيجيشنز اكوردنجلي. فدي حاله كده عاوزه حد يلقطها، واكتبوا لنا الاجابات بتاعتكم تحت والاجابه هتكون خلال 24 ساعه ان شاء الله مع بعضينا بندردش في اجابه هذا السؤال. شكرا جزيلا. باي باي.